على فكره انا لولا الحوجه يعني ما كنتش وافقت على المهزله دي. جايب لي تورته امك اللي عاملاها من اللي ما حدش بياكلها دي. يلا معلش، ما انا كنت باكل زباله من الشارع برضه. حلو حلو. انت مبسوطه يا خاله نظيمه؟ طب ظبطي التورته شويه يعني وحط لي شمعتين بس. وفين الجمعيه اللي انت قلت هتقبضها لي؟ ها؟ الله يسامحك يا خاله نظيم. وانت بتصور ايه يا حبيبي؟ ها؟ بتصور ايه؟ اجري حط بنزين على اجري، اجري ريحتك وحشه قلبت الدنيا. عليكم بفيديو جديد جو. طبعا ده تعرفوا ده تفر. يا دي النيلة يا حبيبي، مش فاهم منك حاجة. انت منين يا حبيبي؟ بس عشان انا مش فاهم منك حاجة خالص. طيب يعني، طب قول لي، طيب يعني في حاجة بتوجعك يعني؟ بتشتكي من حاجة اوديك للدكتور ولا ايه يعني؟ ايه يعني اول مرة اشوف فار يعني؟ فار منزلي عادي يعني، حابسني في صندوق ليه؟ طيب هي الصراصير احسن مننا في حاجة يعني؟ فاكرين الفار اللي انتحر ده بقى ولده. شوف شاول زعم لنا الجنان. طبعا قارب فيه هسه. يا جماعة مش فاهم حاجة، شوفوا لي حد مصري. طيب حد مصري اعرف اتفاهم معاه، انا مش فاهم حاجة من الراجل ده. بص طلعني بره الصندوق ده بس كده وانا همشي، مش جاي تاني.